Donc voilà, salam alaikum. Donc Inch'Allah, غادي الفورماسيون ديالنا غادي نبداو بال HTML. Donc après نشوفو جافا سكريبت عاد نشوفو لي CSS ولا لي فيو دو ستيل. دونك علاش اختاريت ال HTML الاول حيت هي لا باز بالنسبه للجافا سكريبت ولا بالنسبه لل CSS. دونك ضروري تكون عندك لا باز ديال HTML. دونك غادي نشوفو ال HTML دي شوز قلال من حيث ال HTML هو فاسيل. دونك سهل انكم تميتريزيوه، وعاوتاني تيبقى انه واحد هو عباره عن لونغاج دو باليساج، يعني ان بو تعتمد على الحفظ. يعني فوز يوتيليزي دي باليز، يعني ما كاينش حاجه ديال كتخدم فيها عقلك، صافي دير تقدر تمشي تحفظ لي باليز وتجي تخدمهم. فوالا سي سا. ما حنايا فوالا نشوفو داك لو كوتي ديال الجانب ديال انك فو بوفي، يعني بحال انك كتبروغرامي شي حاجه، واخا هي راه ماشي سي با اون بروغراماسيون اللي مولفين ديجا، مي quand même غنحاولو حنا نشوفو داك الكوتي. ça veut dire à partir des exercices, à partir des problèmes نحاولو نشوفو، دونك نحاولو نعتمدو على فوالا côté un peu de programmation pour voir que l'HTML est important quand même. Donc l'HTML, tout d'abord, c'est un langage de programmation, pardon, langage de balisage, basé sur les balises. Les balises, il y a tous les éléments qui se situent entre, voilà, entre les symboles inférieurs ou supérieurs. Donc comme ça, là c'est quoi l'élément, voilà, c'est quoi l'élément بحالك، ou هذا تسمى l'élément d'ouverture ou quel élément de fermeture اللي تيكون الميم اليمون نفس السميه. فوالا هنا تكتب اللي بغيتي، وهذاك ليليمون ايسي تيكون عنده واحد لو رول، وهذاك لو رول تينطبق على داكشي اللي كتبتي هنايا. باغ اكزومبل هذا ليليمون peut avoir plusieurs missions, peut avoir plusieurs objectifs. باغ اكزومبل كيتحكم في الخط، يعني هادشي اللي كتبتي هنا تنطبق عليه داكشي اللي درتي هنا اونتر لي في هاد الباليز. peut être le couleur, peut être plusieurs choses, générer des codes اللي هما prédéfinis déjà في HTML. ça veut dire انت ماشي كتديفيني شي حاجه، مي هما prédéfinis. ça veut dire انت غير كتعيط عليهم وهما تيطبقوا داكشي اللي هو ديجا prédéfini فيهم. دونك فوالا هذه هي HTML خلاصه. واللي بغى يزيد يتعمق في HTML و لي فيرسيون ديال HTML و كوم سا، دونك فوالا il peut consulter tout simplement Google. Donc voilà, on commence tout d'abord par le squelette de l'HTML. Ça veut dire كيفاش كنكتبوا l'HTML. Donc voilà ضروري يكون l'HTML، يعني اي باج HTML كتكون بحال هكا، كتكون بين واحد الباليز HTML كيتسد HTML في الاخر. تنفتحوا الهيد، فوالا تنسدوا الهيد، وهنايا تيكون البادي اللي هو تنديروا فيه التريتمون. يعني اي حاجه بغيتي ديرها تديرها وسط البادي، سواء بغيتي تتحكم في الخط، بغيتي تدخل تصويره، بغيتي دير اللي بغيتي غتحكم في البادي. دونك هذا الهيد هذا توجور تيكون بحال هكا، يعني ما تخليه بحال هكا. دونك فوالا تقدر ما ديروش من الاساس، ما حنا تنفضلوا نديروه. وضروري الهيد تيكون وسطو تايتل، يعني تايتل ديال باج ويب. دونك فوالا تايتل كوم سا وتتسد بحال هكا وتدي التايتل. دونك فوالا واحد القضيه اللي بغيت نقولها، بلي اي حاجه بغيتي ديرها، دونك اي حاجه بغيتي تجينيريها لك هذاك الباليز ب HTML كديرو هنايا في هاد البلاصه. دونك فوالا هنا كتكتب هذاك الشيء اللي بغيتي. بيان سور هنا ما غيبان الدور ديال الهيد حتى غندخلوا للجافا سكريبت عاد كيبان الدور الحقيقي ديال الهيد. اما هنايا الهيد ما عنده حتى دور صراحه، والهيد راه هو لونطات ديال الباج. صافي دير مثلا الباج باش كتحلها باغ اكزومبل هاد لاباج هادي كتلاحظ بلي الهيد هنايا هو هايبر ماركشيب لانجويج، اولا هنا كتلاحظ الهيد هو جوجل وهاد ليكون الصغيره. دونك فوالا ميم شوز هنايا بغيتي تدخل اي حاجه تديرها في التايتل. هذا هو السكوليت، يعني اي كود بغيتي تكتبو كما كان، اي بروبليم بغيتي دير على سوليسيون ديالها ضروري دير هاد السكوليت عاد اللي تيختلف وداكشي اللي كتبتي هنايا في البادي. دونك صراحه كاين بزاف د الباليز HTML. دونك حنا ما غنشوفوهمش كاملين، غنشوفو غير شي وحدين قلال. الوغ كاين الباليز هذا يو، كاين الباليز دونك اي، كاين الباليز سترايك، كاين الباليز دونك كاين الباليز فونت كالر، كاين الباليز بي جي. دونك جو بونس بي، وي كاين بي باليز بي،
quelle balise H1 ou quelle balise H2, ainsi de suite tel H7. دونك فوالا حتى الاش 7 هادو كلهم دي باليز وكاين بزاف. المهم حنا نشوفوا هادو اللي مهمين. دونك بالنسبه لاي اي يعني هو سوليني، داكشي اللي غتكتب اونتر لي باليز اي تيتسولينيا، فوالا تيتسولينيا. دونك يولي واحد السطر تحتو. بالنسبه لاي سافو دير تيولي هداكشي اللي كتبتي ايطاليك، يعني فورما ايطاليك. بالنسبه سترايك باغي، يعني تتباغي هداكشي اللي مكتوب تيتباغى، تيكون بحال اي ما كتكون في الوسط. بالنسبه للفان كالر يعني كتتحكم في الكولور ديال الكريتور، وهنايا تدير الكولور. دونك فوالا هنا تدير الكولور، يا اما تكتبو اون اونغلي تيكون اون اونغلي باغ اكزومبل ريد ولا يلو ولا غراي ولا اللي بغيتي، اولا كتكون الكود تدير الكود. صافي ديال الكود راه كاين بزاف لي كود ماشي بالضروره تحفظوهم وما تتعطاو، كتكون دياز باغ اكزومبل تيكونوا دي شيفر كوم سا. دونك فوالا تيكون واحد لو كود تيسينيفي داك لو كولور. بالنسبه للبي يعني غرا كتكون الفورما ديال الكريتور غرا. بالنسبه ل H1 يعني ميم شوز، غير كتكون الفورما ديال الكريتور كبيره بزاف وكتبقى غادا كبيره حتى تصغر حتى ل H7، H2 كبيره، H3 شويه، H4 شويه، حتى ل H7 كتكون صغيره. دونك فوالا هادشي هو اللي كاين. بالنسبه دابا نمشيو نشوفوا واحد ليكزامبل. كتلاحظ بلي HTML فوالا ميم سكوليت هيد في التايتل كاين بروميير تيست. دونك كيتسد الهيد، كتفتح اي سالي جو مابيل وليد زيدوح، كيتسد اليو 1 تندير واحد بي ار 1. دونك هاد بي ار 1 هي روتور على لين. صافي دير باش غتكتب هذا بي ار 1 غتروتوري لا لين. يعني واحد القضيه غتلاحظوها هنا. دونك بالنسبه لي ديبيتون ديال HTML ما غاديش يفهموا، يقول لك راه هو ديجا هو راه كاتب لا لين الثاني في سطر اخر. لا يعني واخا تكتب مثلا تكتب هاد لا لين هنايا، واش تكتب هاد لا لين هنا وما تكونش بي ار هنا، يعني لو نافيغاتور باش غيكزيكيتي هاد الباج ما غاديش هو ما كيفهمش ديك القضيه، هو تيعتبر ميملين. يعني واخا اكزيكيتا هذه هنا وجا اكزيكيتا هذه هنا تيديرها في ميملين، ما تينقصش السطر. ماشي حيت انت كتبتيه في سطر اخر دونك هو غينقص السطر، لا خاصك ضروري دير هاد بي ار 1 باش ينقص السطر. دونك فوالا هنايا سترايك باش باغي. دونك فوالا اجي نشوفوا هنايا الاكزيكيسيون ديال هاد الباج هذه. دونك فوالا هي هذه الاكزيكيسيون. كتلاحظوا هنايا راه سوليني، هنايا كتلاحظوا فورما ايطاليك، وهنا كتلاحظوا باغي. دونك الا حيدنا باغ اكزومبل هاد بي ار 1 ودرنا اكزيكيتي لا باج اكtualiser، دونك كتلاحظوا باللي ولات في سطر اخر. ولا بغينا مثلا تبقى في ميم واخا ما كايناش بي ار 1 وبغينا تحافظين على داكشي اللي كتبنا حنايا، كاينه واحد اوتر باليز اللي هي بي ار او. دونك بي ار او كتحافظين على لا ميم شوز. دونك فوالا نديرو اكtualiser، نجيو ناكtualiزيو لا باج، كتلاحظوا باللي كيما كتبنا حنا كتبقى. دونك فوالا حتى لهنا نكونوا شفنا واحد بيت انتروداكسيون كيلكو باليز امبورطونت بور HTML. دونك لا بروشين فيديو نشوفوا دي باليز اخرين ونشوفوا سيرتو لي ليان و سيرتو لي دونك لي ليان و لي تري امبورطون هما فوالا لي ليان و لي تابلو. Voilà, merci.